السلام عليكم، مرحبا بكم في سلسلة ديال طريق التعافي والنجاح في الحياة. البارح دوينا على النية وعلى الحمد، اليوم غادي ندويو على الاعتقادات، على la conscience. La conscience اللي متعلقة بالاعتقادات، ب les croyances. هاد الناس que ce soit في المغرب ولا في العالم كامل، كل واحد وباش تيامن. كاين اللي تيامن بالله، كاين اللي تيامن بالبوذا، كاين اللي تيامن ب l'univers، الكون. كل واحد وباش تيامن. هاد الايمان ديالك تيبدل لك la conscience ديالك. كل واحد ولياش باغي يوصل. اللي طلبتي النية ديالك l'univers غتكون عندك une certaine conscience. بنادم راه وصل ليها، ماشي ما وصلش ليها، ولكن تيتحد. علاش طلبها من عند l'univers؟ حنا كمسلمين، même الناس اللي ما مسلمينش يقدروا يديروا le test، يطلب النية ديالو من الله سبحانه وتعالى. انا براسي تنفرق ما بين Dieu و الله. كاين الاسماء الله الحسنى، تقدر تعيط بهم على قبل ديك النية ديالك. Par exemple، بغيتي تشافى، تعيط بالاسم الله الحسنى الشافي. بغيتي الرحمه، تعيط بالرحمن، الرزاق، الظاهر، الودود، اللطيف. كاين 99، كل كلمة شنو تتعني وتقدر تعيط بهم. C'est très puissant. عارفين بان الكلام c'est une énergie، عنده واحد la certaine vibration. في ال quantum physics شارحين هادشي كامل. Tout est une énergie, tout est une vibration, c'est une fréquence. وانت على حسابك انت لياش بغيتي تضرب. كاين بنادم اللي باغي يضرب على la conscience divine، باغي النور الرباني. كاين واحد اخر باغي يضرب على النور ديال الكون. الله يعاونو، الله يسهل عليه. انا بالنسبة ليا دائما تنشوف بغيت نطلبها، تنطلب الله سبحانه وتعالى، خالق الكون، رب السماوات والارض، منه هو كن فيكون. حتى في الدعوة ديالك ما تصغرهاش، ما تصغرهاش، كبرها. نقول لك كبرها واطلب l'impossible. مالك مالك، علاش مصغرة؟ مع من تدوي؟ راك تدوي مع الله سبحانه وتعالى، راه خلق هذا الكون كامل، راه كن فيكون، راه مشات عين. راه خاصك انت تتيق، خاصك انت تتيق بانه غادي توصلك داك الشيء. وهذه هي la loi d'attraction، قانون الجذب. هذا هو المعنى ديالو. متى تشوف دوليريس ولا جو ديسبنزا كيفاش تيشرحوا لك القانون الجذب، شنو معنيتو؟ تدير النية ديالك ب l'émotion ديال الحمد. هما تيديروها ب la méditation باش تهبط هذاك، بالتامل، باش تكون في l'instant présent، باش الوقت، le temps، ما تبقاش تحس به، بحال تولي très lent. تنسميوه ال internal present، internal now. تقدروا تقلبوا على هادشي في ال quantum physics هذاك. وداك النية صافي ملي تديرها خاصك تثيق بانها وصلاتك، راها وصلاتك، راك وصلتي ليها ونجحتي فيها. كيفاش وعلاش ماشي شغلك، داكشي ما تتحكمش فيه. كيفاش غادي توصل ليها، the how and the when, it's not your problem. انت عارف بانها واصلاك، خاصك تنوض تخدم عليها. Bien sûr ما غاديش دير النية وانا ناعس وغادي نقول لا مكتابه. ما تزيدوش فيها عاوتاني. النية certes ابلغ من العمل، ولكن خصني نتبعها بالعمل. العمل ماشي مرة واحدة ونحبس. شحال من واحد في هاد الدنيا تتلقاه مشى ومشى ومشى وخدم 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 وضرب عام ولا عامين، في الاخر تيحبس، يقول لك لا، ما صدقاتش. باش عرفتها ما صدقاتش؟ علاش حسنتي داك الشيء؟ كنتي تدير واحد ال feedback loop باش تشوف داك الشيء اللي درتيه واش مزيان ولا ماشي مزيان، واش تاجوستيه، تغير فيني. النجاح aujourd'hui c'est une équation, c'est une équation. ما يمكنش واحد في الحياة ما ينجحش، لا يمكن. تتبدا الحاجة تتبدا تحسن فيها. واش هاد المعلقة من جاو خرجوها لينا، من جاو هاد المعلقة دابا انا مشيت شريتها، واش تيسحاب لك هي اول معلقه خرجات؟ شوف شحال من معلقه خرجات قبل منا. هاد le succès باش يخرجوا هاد المعلقة بحال هكا il était conditionné مع دوك الاغلاط كاملين اللي داروا قبل. انت مدين دون الناس باغي تجي وباغي توصل، باغي ديرها اول مرة في حياتك، باغي تبدا شي حاجة وبغيتي تنجحها. خويا ما تلقى هاد الطريقة جي قولها ليا، العصا السحريه، la baguette magique، هاري بوتر، abracadabra، ça marche pas، راه ما كايناش في هاد الحياة هادي. كنتي في Alice au pays des merveilles ولا هاري بوتر الله اعلم، تقدر تصدق ليك ديرهم abracadabra وتولي انت هو انت. وهادي بغيت نقول لكم على la conscience. هاد l'épisode l'exercice انا بالنسبة ليا بحال ديال البارح عاودوه اليوم. طلب منك الله سبحانه وتعالى، وحنايا تبارك الله في شهر رمضان، ليلة القدر قريبه، 10 ايام الاخرى. شنو غادي نقول لكم على ليلة القدر؟ شنو غادي نقول لكم؟ تنزلت الروح الملائكة فيها خير من 1000 شهر. 1000 شهر عرفتي شنو هي؟ هي 83 عام virgule 33. تخيل معايا في نهار واحد، في نهار واحد عندك 10 ايام، حتى في 10 ايام وابقى تدعي، واخا ما تتصليش اسيدي، واخا ما تتصليش، واخا ما تتامنش، غير جرب، غير جرب، غير جرب. والله اللي كاين انت، يلاه انت هو الخالق الكون، سمعتها بغيت نجرب، عافاك وريني طريقي، نور ليا طريقي، نقي ليا قلبي، بغيت ننجح، بغيت ندير، بغيت هادي وبغيت هادي. ها هو l'exercice، فكرتوني قلت لكم ما كاينش exercice، انا نعطيك exercice دابا يا زوين. خذ ورقة الله يرضي عليك، ورقة وستيل، كتب دعاء. الدعاء قسمو على بزاف، دير الدعاء على راسك، على صحتك، على اموالك، على عائلتك، على ذريتك، على كل شيء، شنو بغيتي دير، شنو هما les réalisations. واكتب تاع 10 les pages، كتب تاع 10 les pages وبقى تدعي، بقى تدعي، كبر الدعوة ديالك. وهذه بالتجربة، تنعاودها لكم عن تجربه، 30 عام ديال الحياة و3 سنين ديال التجارب في راسي. ها هما الكتوبه، هاد الكتوبه الدفاتر اللي تيبانوا لكم، هادشي كلشي انا اللي كاتبو، تنعبر فيه على المشاعر ديالي، على احلامي، تنقي افكاري، ذاتي، داكشي اللي حسيت به. غنقدر نحل الصفحة هنايا، نقدر نلقى شي عجب معجب، ما عرفت، نحلو نشوفوا واش نقدر نقرا عليكم شي حاجة ولا لا، واش عندي la capacité ولا لا. Par amour à ma santé mentale, je ne veux plus fumer, je n'aime plus fumer. Le shit me rend anxieux au point d'avoir super peur pour travailler. Je suis en train d'apprendre à travailler, à se concentrer sans distraction, sans pression. Pourquoi j'ai ces sensations? Un picotement, une peur, crédibilité. Comment écrire ma bio, mon histoire, à la source, root cause. أنا داير رسم وحدة برسم. هادي أنا حليت الأول ودرت ليكم. C'est y en a plein، y en a plein، نقدر نحل في أي واحد، ها في أي واحد، ها tellement ما كاينش، ما بقاش عندي تيعمر ليا كتاب نقدر نكتب فيه حتى لهنايا. تيبقى ديالكم، ماشي بالضروري تقرا على شي واحد، ماشي بالضروري ديرو. هادي تنسميوها la mémoire cellulaire. شنو هي la mémoire cellulaire؟ ملي تبدا تكتب la calligraphie كيخرجوا les émotions ديالك. غادي تلاحظ parfois تتورك على ستيلو، تتزير معاه شوية، تترخف stylo، même الخط ديالك تيتبدل. C'est-à-dire داكشي اللي تتعيشو في دماغك وداكشي اللي تيضرك بدوك les émotions، كل ما تتكتب عليهم تتعبر عليهم تيخرج. ما قلناش كتب انشاء و dissertation، وكتب كيما بغات تجي، واخا بالمعيوب، باللغات، باي لغة، صم، دير اللي عجبك. المهم خرج داكشي. علاش؟ كلما خليتيه لداخل كلما تيكبر، كلما الخوف تتخليه لداخل ما خدمتيش عليه وما خرجتيش تيكبر، تتولي واحد الخوف كبير، تتولي هو مسيطر عليك. جميع المشاعر c'est de la même manière. والله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم. nous sommes في رمضان، شهر مبارك. كبر دعوتك، دعي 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 دعي. بنهار تكون غادي في طوبيس، انت ناعس، فايق، دعي دعي وقول ربي يعطيك الاجوبة ديالك في احلامك. الحلم راه une communication، دابا ندويو عليها مرة اخرى. الله يجازيكم بخير، دعي وجرب وشاركوا معنا ب l'expérience ديالكم وبارطاجيو معنا. ان شاء الله تكونوا من الرابحين من tirage au sort. N'hésitez pas، n'hésitez pas، خذ وقتك. تهلاو ليا فراسكم والسلام عليكم.